يلا بينا يا دكتور نرد على الاسئله وسيبك من الناس اللي بتقلد. يلا بينا. انا لاقي علبه البيئه وصوت الاسكوتر عالي جدا من الجاكمان وكل شويه يغير جوان. بص، هو موضوع الاصوات ده ما بيبانش كده، هل هو صوت حديد، صوت فرقعه، صوت بقبقه في الجاكمان، كل ده بيختلف. في الاغلب هتروح لحد يشيك على السربنتينه بتاع جاكمانات وتشيك على التقفيل بتاع علبه البيئه. انا بعت لك السؤال ده قبل كده ومش عارف مش بترد ليه، ولا مش عارف ترد على السؤال ولا ايه؟ سؤال الاسكوتر بياكل زيت وما بيدخنش خالص والزيت بينزل معدوم يعتبر. تصدق ان ده احلى سؤال؟ بص يا راجل يا محترم، السكوتر بتاعك محتاج نص عمر. شفت هي بسيطه ازاي؟ انت واحد بتقول لي الزيت بينزل ناقص ويعتبر معدوم مش موجود اصلا، انت مستني اقول لك ايه غير نص عمر؟ انا ردد عليها في كذا فيديو قبل كده، وغصب عني بحاول ارد على كل الناس واراضي كل الناس. بس كده وتسلم يا محترم. عندي العجله الاماميه مكلبشه لما برجع لورا. بص، المشكله دي هتبقى في الاغلب جهاز الفرامل فيه مشكله في التقفيل، او هو الجهاز ذات نفسه تالف، وممكن بلي الجنط يبقى فارغ، هيعمل معاك برضو نفس المشكله دي. معايا سكوتر كافينيرو سبورت بيسخن بسرعه قوي وصوته وانا ماشي عالي، اتمنى تقول لي ايه المشكله، لو حلها عندك اجيلك. بسيطه يا صديقي خالص، احنا ممكن نبص على دوره التبريد كده، 90% دوره التبريد فيها مشكله معانا. وعايز اقول لك على حاجه، الحل طبعا عندنا، انت ممكن تيجي تنورنا في دكتور سكوتر وهنطمنه على السكوتر، حتى لو عايز عمره من اول وجديد هنسلموها لك بضمان 6 شهور. بس كده. في واحد بيقول لك هي الفرامل لازم يتفرغ الهواء بتاعها؟ اكيد لازم تاخد الهواء بتاع الفرامل، لو في نقطه هواء في خرطوم الباكم عمرها ما هتجمع معاك فرامل 100%، دي حاجه اساسيه في الفرامل. بصوا احنا النهارده خلصنا اسئلتكم، اي سؤال عندكم اسالوهن، اخلي باشمهندس محمد هو اللي يخلص. استنونا في دكتور سكوتر مع سلسله اسال دكتور سكوتر. مع السلامه. سلام. خلينا نشوف بقى المكنه يا عم.